داك le préjugé اللي عندنا في la société هو انه ملي كيكونوا ناس على هامش المجتمع ولا ناس qui sont différents de nous، مختلفين علينا، ناس اللي ما عندهمش الاسئلة على الهامش هي قصص نماذج معينة من الحياة المغربيه، اشخاص غالبيتهم او بعضهم. عندنا هاد le préjugé ديال هادوك الناس. مثلا تعطي واحد الصورة خايبة عن ال public اللي غيتفرجوا ولا الشعب المغربي كامل على القطاع الصحي او ردة الفعل القطاع الصحي على. وكان انا الفيلم هو عكس داكشي اللي كاين في المجتمع واللي الناس كيفكروا فيه اصلا. يعني ماشي انا اللي درت غنخلق واحد الفكرة خايبة على القطاع الصحي، mais القطاع الصحي متدهور بشكل كبير، والناس المغاربة عارفين هاد المعضلة هذه. il suffit de voir، تمشي للسبيطارات وتشوفي الناس كيفاش كيتعاملوا معاهم، كيفاش يعني كيتسناو بالشهوره، كيفاش كيتعاملوا مع الحالة الصحية ديالهم. ما كاينش الرحمه، ما كاينش الرأفه، ما كاينش l'humanité في البلاصة اللي خاصها تكون le plus d'humanité في هذاك القطاع الصحي. donc هذا الشيء بالعكس، ملي خرج الفيلم كان عنده واحد الصدى ايجابي من هذه الناحيه، لان كيقول لك الفيلم تطرق على واحد الموضوع اللي كيقيس الناس، هذا اللي هو القطاع الصحي.